بك بنتي. ربي يخليك خالتي الدريسيه. انا مزوجه مطلقه وعايشة في اسبانيا. ايه، مزوجه مطلقه في المغرب؟ اه، في المغرب. ايه، عندك الاولاد؟ عندي ثلاثة د الوليدات. بنت والدها هنا في اسبانيا وجوج وليدات باقيين في المغرب. هبطت. ما تخليش الدريسيه، انا نبقى نقول لك اييه ما تايه. خالتي الدريسيه، هبطت للمغرب وتزوجت مرة ثانيه. راجلي المهم موظف، ولكن في الاولى كانوا معايا مزيانين وكل شيء، يعني كانوا باغيين، فهمتيني، دارهم بغاو، يعني قبلوا بهذاك الشيء اللي كاين. كانوا كيتعاملوا معايا مزيان. une fois درنا الزوجيه، une fois تقلب كلشي. كانوا كيتعاملوا المهم معاملة مزيانه، هو كان كيمشي لدارنا، كان كيبات تما، كان عرفتي، المهم كان يتعامل مع وليداتي، عرفتي، المزيان. وراه normal المزيان، راه انت معاملة مع فوق المزيان، راه غطلعي وتجيبي وتقطعي البحر. ولكن ملي قالت لي الوالدة ديالي راها اصلا هي خاصها تدي وليداتها هما الاولى، حيت انا شرطت عليه ولادي هما الاولى، دارهم بحال، فهمتي، بحال ما عجبهمش الحال، وتلاقيت اوديويات نتاع اختو كتحرشوا عليا، تلاقيت، فهمتي. شوفي، هو شنو كيقول؟ ما تشوفيش اختو ولا باه ولا جدو. شحال والده انتيا؟ انا والده ثلاثه، هو عنده بنيه، هو متزوج. المعامله، ما تشوفيش المعاملة ديالو لولادك في المغرب، راه باقي دوك ثلاثة غيعيشوا معاه في الدار، راه داكشي غيولي كان. ولدك دار، ولدك قال، ولدك فعل. انا غير سؤال، وسمحي لي مع احتراماتي، كيفاش كيعطيكم نفسكم تمشيو تجوزوا نتوما باقيين حتى ما طلعتوا ولادكم؟ انا ما تقدرش تطيح ليا في الراس. خالتي دريسيه، ما عنديش مشكل باش نطلع وليداتي، حيت انا شاده دار هنايا وكنخدم الحمد. حنا ما عندناش هذا المشكل، المشكل هو غير تيطلعوا ولادي. لا، دابا غير فهميني خالتي دريسيه، دابا المشكلة هي انني انا لا طلعت ولادي كاملين، انت عارفه هنايا وراكي عايشه هنا، غيغلبوا عليا بثلاثه. شنو هو زعما غيقربهم لك؟ قلت زعما بحال نتعاونوا، ولكن صراحة داكشي ما كاينش. مريضه، وراه ما يهزك راجل، قال ما يحك لك عاد، واش انت عواله عليه يهزك ولادك؟ ولا راجل تا هو غيخدم على اختو امو؟ واش مريضه يا اختي؟ راه بغيت غير نعرف واش الافكار. لا، دابا انا بغيتك تنصحيني غير واش انا سمعي ليا، انا اول حاجة نهار اللي حرقت كانوا عندي des plans في الراس ديالي، ولادي تاما خصني نجيبهم. هذه هي الفكرة اللي كانت عندي. ما على باليش بالعالم، ما على باليش بالراجل نطلعو ولا بالراجل ناخذو ولا الفكرة ديالي خصني ولادي تاما. مات المرحوم الله يرحمه، خلى عندي 28 عام، حيت حق الله جيت حارقه لاسبانيا، جيت فيزا لالمانيا وحرقتها. كان عندي الهدف ديالي هي نصاوب وراقيه ومن بعد نجيب ولادي. ما كانش عندي الهدف ديال نمشي ونشوف الراجل ونجيب الراجل ونقاد الراجل والراجل غيعاوني. راه ما يحط لك هاد الفرقة الحبيبة ديالي. خالتي دريسي، انا درت لهم صراحه، يعني خدمت وشريت دويره في المغرب، فهمتي، يعني درت لهم وليدات، يعني دويره في المغرب وكل شيء. مزال طلعيهم، حنا ما كنهضروش على الماديات، ما علينا الماديات. يعني انا كنقول انني نجيبهم غير حيت انايا الولد دابا، فهمتي، باقي شوية عندي، قلت زعما نزيد شوية حيت انا عندي لومينات، عندي الدار هنايا، عندي كل شيء. بلاتي، كيدق كيصونيو عليا، ما عرفتش شكون. الكاميرا عندي شاعله انا، هادي انا ما عندي حتى بنت. Sí, cariño, soy yo. Te abro. شباكية جاتني، قال لك كي كيف نشوف الشيوة؟ وين الشيوة؟ وين ما تفتحش الشيوة؟ فين الشيوة؟ كان جاتني الشيوة فين؟ الشيوة جات الشيوة، شنو هادشي؟ والله الا ماشي، ولكن دابا عندهم l'adresse ديالي. شنو هادشي كيصيفط لي انا؟ صاحب تيك توك؟ شنو هادشي صيفط لي؟ باغي غلطين ولا شنو؟ العجب انا يوسف، شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ صيفط لي بونجا. شوفي السمية، فهمت انا شكون بالعين صيفط لي هادشي. كتبان بالشينويه. ما فهمتش انايا، ما عرفتش هادشي، واش نحل هادشي؟ واش نشرد هادشي؟ هذا كيطرطق عليا شي حاجة. فهمتش انا اش هادشي. يا ويلي، ماشي الشينوا. انت تعرفوا شنو هو الضحكوا. عقلتوا على داك الدري اللي عنده 17 عام اللي قال لي خالتي نصيفط لك اتاي باش تشربي اتاي في البيرو؟ ويلي عقلتوا على الدري الصغير اللي عنده 16 17 عام وراه هو اللي صيفط لي فين ندير اتاي. وناري على خلعه كنقول عندك شي حاجة طرطق عليا، ولكن هو مصيفط عليا من الشين، هو واقيلا هو عايش في فرنسا. زويونه. شتوها اقسم بالله لا قلبي غيسكت، كنقول له ويلي شنو هادشي عندك طرطق عليا شي حاجة حدا الجمهور، شراها في الانترنت. الدري مسكين ومود عطيتو l'adresse شي شهر هادي، من نهار طلع معايا عطيتو l'adresse مسكين وباقي عاقل عليا. كاتبين الشينوا هنايا، كنقول ويلي ها قرعه فاضحينا وجايبين لنا حتى لهنا. شوفي شوفي القريعه ديري فيها اتاي الصفايه. بصحتك خالتي دريسي. الله يعطيك الصحة. ونسيتها اقسم بالله. انا ملي بقيتي كتفتحي في هذاك بغيت نقول لك مسحات لي غير éponge عادي، بغيت نقول لك الفال ديال الراجل يبان من éponge خاوي. ولا صابني شي بونجه باش نسرحها نقرد فوق منها ولا شي حاجة زعما في الكور. بغيت نقول لك البونجه بانت خاوية بحال راجلي. والله الا كمليها فاطمة. هادشي اللي كان خالتي الدريسيه. دابا هو كنت انا عطيت له شي امانه سلفتها ليه وكان عطاني الشيك، المهم تقريبا شي 2000، وكان وقع له واحد المشكل شي 2000 الاورو، وهو عطاني الشيك، وملي عطاني داك الشيك قال لي نفهم هذا الرجال اللي كيكون الراجل في المغرب ويلاه واخداه المراة تزوجي به ضرب الكاغيط. عام دابا كضربي مع الكاغيط ويقول لك سلفيني فلوس، هو اول ديها. المشكلة راه عطاني خالتي دريسيه شيك غالي فيه بزاف. علاش عطاك فيه بزاف؟ حيت قال لي زعما ما تقوليش انني طامعه غير حيت في المشيان ولا في هذا تدي نديك ولا شي حاجة. قال لي انا ها هو الشيك، الا كانت شي حاجة يعني راني داير كلشي في يديك. عطاني شيك فيه 20 المليون. 20 المليون. هذا مولف يعطي، هذا عاطي. فين ساكنين؟ فين ساكنين نتوما في المغرب؟ حنايا بركان، ولكن انا اصلية من الخميسات. هذا اقسم بالله قلبي على بركان كل عطيهم الشيكات، هذا ما على بالوش العالم، هذا غير طلعي محال واش يخليو يطلع. عقلي وانا كنقول هذا محال واش يدوز الحدود. المشكلة هو انه خايف. هو شتي هو دروك ملي كنهضر معاه ولا هذه منا قلت لي انا الامانة اللي راها عندك ديالي وهذه منا دوزها. قال لي شوفي، قلت ليه نعم. قال لي قال لي نعطيها لك انا ما عنديش مشكل. قال لي ولكن انت ملي هضرتي معاك هديتيني بالشيك، قلتي لي انا ما عطاتنيش الامانة ديالي الشي كان غادي ندفعو. شوفي نقول لك اللي فيه كافيه ما توصلوش لهذا الشيء كله. لا انا ما نبغيتش ندفع بها خالتي الدريسيه، انا ماشي فهمتي، ما تفهمتش انا وياه نحطو تما، انا غير تصرفات ديالو. هي يعطيك فلوسك، عطية الشيك ديالو، فهمتيني ولا لا؟ قالت لك عندك يكون الشيك مزور وجا معاه. لا قولها داتو للبنكه وشافتو انه نيشان d'origine. فهمتيش كنقول لك؟ انا النصيحة اللي كنقول لك صافي ما تفاهمتوش اصلا. ديك الزربه الخاويه ما تبقاش الزربه فاطمة. نصيحة ننصحك بنتي، طلعي وليداتك وشوفيهم وبشويه الزواج. شحال عندك من عام فاطمة؟ 30. وباقا صغيرة بنتي. هذاك الشيء اللي كانت الوالدة ديالي خالتي الدريسيه كتقول، انت عارفه ديك الجهة ديالنا ديال الخميسات، كتقول لي الوالدة ديالي استرق الرنم. استرق الرنم نقول لها ساتراه. زعما اللي كتقول لي حسن راكي باقا صغيرة حشومه تبقاي بلا زواج. انا امي رحمه ما تقوليش، امي رحمه واعية، امي رحمه واعية واحد الوعي وما قارياش، ما عمرها قرات. امي رحمه واعية. شوفي اللي طلعي ولادك وديري لهم فين يكونوا. دابا ملي وقع لي هذا المشكل ما يهربش، هذه الهضرة امي الله يرحمها. المشكل دابا ملي وقع ليا ولات كتقول لي نساي شي حاجة سميتها الزواج، كنقول لها انا غنسى شي حاجة سميتها الزواج. ولكن دابا شوفي عارفه اش كديري، طلعي ولادك بعدا. شحال عندهم من عام؟ الولد عنده 10 سنين والبنت عندها 8 سنين. والده جوج؟ والده جوج، والبنت كاينه هنا. جبتيها؟ لا هذه والدها هي هنا في اسبانيا. ما من ولدتيها؟ لا والدها حيت راجلي كان في المغرب الاول قبل ما نطلق. واش انتي جيتي حارقه بكرشك؟ لا راه انا جيت وكنت كنمشي عنده اصلا، فهمتيني، كنتلاقى معاه. ملي ما تفاهمناش تفارقت انا معاه. ولد هذا اللي ولدتي معاه جوج ما تفاهمتوش؟ انت ما متفاهمه حتى مع واحد، لا الاول لا الثاني، والله ما رجعي. دخلت الدريسيه الاول، انا لقيته صراحة هو خاني وكيقولها لي بوجهه، يعني كيقول لي انا عندي وحده وهذه من هنا، يعني الا بغيتي ديري شي حاجة ديريها. لا لا، ملي اعترف لا، ما عندك ما ديري به. وهذاك الشيء علاش انا خالتي الدريسيه، يعني واخا فوق كرامتي، يعني صافي دفعت. لا لا لا، ملي الراجل يقول كنبغيها وباغيها وحامق عليها، لا لا، ما عندك فين تزيدي. واه صافي، هذاك الشيء هذا ملي جاني وهذا هذه منا قال كان الزواج وهذه منا، قلت زعما خالتي دريسيه يعني فهمتي هذا، ولكن ما عرفتش هو دابا كيقول لك لا انا ما طامعش وهذه من هنا ولا كذا اي حاجة. قلتي عندي ثلاثة الدراري، كلشي سمع قال ثلاثه. لا عندي بنتي، لا بنتي عايشه معايا هنا وجوج وليدات في المغرب. وعليا قلت لك انا عندك ثلاثه. راه عندي جوج، عندي وحده والدها هنا في اسبانيا والاخرين كاينين في المغرب. انا عليا حميد، دابا حميد دخلنا عليك بالله، بلاتي غنهضر معاك دابا مرا لراجل، ياك انت راجل، انا غنجاوبك واحد الجواب. حميد طلعيني انا بغيتها، واش ما كتستحيش المراة مجوجه مرت الراجل؟ في الاخر كتقولوا القهويات الهاربات، واش ما حشمتيش؟ المراة مرت الراجل مجوجه وطلعوا في اللايفات وتقولوا القهويات الهاربات بوشانطا مومانطا، ما حشمتيش على عراضك وعلى راسك؟ هادي راه مرت الراجل، راه عيب وحشومه وعار، حشومه وعيب وعار، وتقولوا الرجله وحنا الرجالة. فين هي هاد الرجله؟ فين هي هاد الرجله؟ فين هي هاد الرجله؟ باقي ولد بلادك واخدها وباقا مرت الراجل، عيب وحشومه وعار. ما فكرتيش راسك، ما فكرتيش الولد بلادك اللي راجلها، راه عيب، راه حرام دينيا، راه مرت الراجل بانت لك ها هي، حيت سمعتي سلفاتو 2 المليون وشرات الدار قلتي صافي وقيلا دجاجه بكمونها، ما شعرتيش، ما شعرتيش، قلتي صافي ناري هادي تحت منها الشيك ديال 20 المليون وتحت منها الدار وعندها ثلاثة الدراري، هادي الدجاجة بكمونها نعصرها هي ولادها. حشومه وعيب وعار والله. راه خالتي درسيه ما بقيتش باغا حتى شي حاجة في حياتي، يعني هاد شوفي بغيت غير ربي وليداتي، وعني واش احسن حاجة نتفك مع هذا في المغرب بلا ما نطلعو نخسر. واش طلعي؟ شو طلعي؟ شو طلعي؟ فين هو الراجل اللي طلعي؟ فين هو؟ الله يرحم لك الوالدين، حتى الوالدة ديالي قالتها لي، قالت لي احسن حاجة ما تطلعيش. لا ماشي ما تطلعيش والو، كان عي اح وبردات ما عندناش المشكل. علاش اللي ما يطلعش الا كان ربي راسك؟ ولكن راه ما غيربيش لك ولادك بثلاثة. شوفي هو يقدر وكان مثلا جا منو ليك يقدر بيك، اما هو وثلاثة الدراري ابدا. هذاك الشيء اللي كاين. واه انت وثلاثة الدراري ما نضمنكش ليه. متفقين معايا الدريات؟ يعني الا طلعات وكانت حاب وحدها نقدر نضمنوا ليها، ولكن انت وثلاثة الدراري ابدا ما غيهزهمش لك. حتى هو راه باغي يطلع باش يدير لمو اختو، علاش يرجعوا؟ حتى هو راه طالع عنده اهداف، حتى هو راه طالع عنده طموح. عندك يصحابك انت مفكرة طالع يربي لك ولادك. معاك الحق. اذا كنت انا نطلعو باش يربي لي، راه طالع راه عنده اهداف يحققهم في حياته، فهمتيني ولا لا؟ واخا دريسيه، شكرا، الله يرحم الوالدين. يلا الله يسهل عليك فاطمة. شكرا، الله يحفظك. اللي بغات تطلع.